رب العالمين الذي أمر العباد بتوحيده وإخلاص العبادة له وتنجيله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شرع لعباده كل سبيل يوصلهم إلى مرضاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي دل أمته على اتباع سنته وهديه والعرض عليها بالنوادج، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا وصحبه إلى يوم الدين. مضى رجب وما أحسنتم فيه، وهذا شهر شعبان المبارك، فيا من ضيع الأوقات جهلا بحرمتها أفق واحذر بوارك، فسوف تفارق اللذات قهرا ويمضي الموت قهرا منها دارك. تدارك ما استطعت من الخطايا بتوبة مخلص واجعل مدارك على طلب السلامة من جحيم، فخير ذوي الجرائم من تدارك. عباد الله، إن الله جل وعلا شرع لعباده شريعة غراء كاملة، فيقول سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ووجه فيها إلى العمل الخالص له سبحانه، فقال عز وجل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وأمرهم باقتفاء أثر رسوله صلى الله عليه وسلم، وحثهم على عدم الميل عن طريقه، وقال تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال تعالى: وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ووجه النبي صلى الله عليه وسلم أمته إلى العمل بسنته والتمسك بها وعدم التفريط فيها والابتعاد عن الإحداث في الدين، فقال صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. رواه الترمذي. عباد الله، ونحن نعيش الآن في شهر شعبان، هذا الشهر الذي كان يهتم به رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ورد عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم في شعبان. قال صلى الله عليه وسلم: ذلك شهر يغفل عنه الناس بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى الله تعالى، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. رواه النسائي وحسنه الألباني في سنن النسائي. وكان نبينا صلى الله عليه وسلم يصوم شعبان إلا قليلا، كما أخبرت بذلك عائشة رضي الله عنها قالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان، وكان يصوم شعبان كله. رواه البخاري. وعنها رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم. رواه مسلم. وتخصيصه صلى الله عليه وسلم الصيام في مثل هذا الشهر لما ورد عنه أنه قال: إنه شهر ترفع فيه الأعمال إلى الله تعالى، فأعمال العباد ترفع في هذا الشهر من كل عام، وتعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس من كل أسبوع، فأحب النبي صلى الله عليه وسلم أن ترفع أعماله إلى رب العالمين وهو صائم، لأن الصيام من الصبر، والصبر من أفضل الأعمال التي يحبها الله تعالى، وبشر عليها بالجزاء الحسن في الدنيا والآخرة. قال تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. فشهر شعبان
شهر كريم عظمه رسول الله صلى الله عليه وسلم بالإكثار فيه من الصيام، فحري بنا أن نعظمه وأن نكثر من صيامه كما جاء وصح عنه صلى الله عليه وسلم. ولما كان شعبان تقدمة لرمضان، فحري بالمسلمين أن يجتهدوا فيه بشيء مما يكون في رمضان من الصيام. فعن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام الشهر إلا رمضان، وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. وقال ابن رجب رحمه الله: وأما صيام النبي صلى الله عليه وسلم من أشهر السنة فكان يصوم من شعبان ما لا يصوم من غيره من الشهور، جاء في سبل الإسلام. وقال أيضا رحمه الله في بيان الحكمة من صيام شعبان: وفيه معان وقد ذكر منها النبي صلى الله عليه وسلم أنه لما اكتنفه شهران عظيمان الشهر الحرام وشهر الصيام اشتغل الناس بهما عنه فصار مغفولا عنه. وكثير من الناس يظن أن صيام رجب أفضل من صيام شعبان لأنه شهر حرام، وليس كذلك، جاء في لطائف المعارف. عباد الله، وفي هذا الشهر تحصل بعض الأخطاء من بعض المسلمين بسبب جهلهم بأمور الشرع وكثرة الدعاة إلى البدع المخالفة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم، وخاصة عن طريق القنوات الفضائية أو شبكات الإنترنت. ومن ذلك الاحتفال بليلة النصف من شعبان وتخصيصها ويومها بالصيام والقيام. ومن المعلوم لدى المسلمين أن العبادات توقيفية مبناها على الأمر والنهي والاتباع، وهذا العمل لم يأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم يفعل ولم يكثر عنه، ولا فعله أحد من الخلفاء الراشدين ولا من الصحابة والتابعين. والذي عليه عامة أهل العلم أن الاحتفال بها بدعة، وأن الأحاديث الواردة في فضلها كلها ضعيفة وبعضها موضوع. وممن نبه على ذلك الحافظ ابن رجب في كتابه لطائف المعارف وغيره. والأحاديث الضعيفة إنما يعمل بها في العبادات التي قد ثبت أصلها بأدلة صحيحية، أما الاحتفال بليلة نصف من شعبان فليس له أصل صحيح حتى يستأنس له بالأحاديث الضعيفة. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، متفق عليه. وفي رواية مسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وهذا العمل ليس عليه أمره صلى الله عليه وسلم، فيكون مردودا يجب إنكاره لدخوله فيما أنكره الله ورسوله. قال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. وهذا الأمر مما أحدثه الجهلة بغير هدى من الله. وقد نبه بعض أهل العلم إلى بدعية تخصيص هذه الليلة بعبادة معينة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم لما فيه من الذكر والآيات الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل من كل ذنب وتقصير، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي هدانا وشرح صدورنا بالإيمان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة ربه أتم البلاغ، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. فاتقوا الله عباد الله،
واعلموا أن البدعة في الدين من أسباب سخط الله وحلول نقمته. إخوة الإيمان والعقيدة، هناك بعض البدع المبنية على بعض الأحاديث الواهية عن ليلة نصف من شعبان يجب علينا التنبه لها كي لا نقع فيها كي لا نقع فيما وقع بعض الجهلة من المسلمين، ومن ذلك بدعة الصلاة الألفية، وهذه من المحدثات. وبدع ليلة النصف من شعبان وهي 100 ركعة تصلى جماعة يقرأ فيها الإمام في كل ركعة سورة الإخلاص 10 مرات. وهذه الصلاة لم يأتي بها خبر، وإنما حديثها موضوع مكذوب، فيجب على المسلمين عدم الاحتفال بهذه الليلة. ثانيا، تخصيص ليلة النصف من شعبان بالصلاة ونهارها بالصيام، لحديث إذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها، وهذا حديث لا أصل له. قال العلامة الشوكاني رحمه الله تعالى في الفوائد المجموعة: ما نصه حديث يا علي من صلى 100 ركعة ليلة النصف من شعبان يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب وقل هو الله أحد 10 مرات إلا قضى له كل حاجة، فهو حديث موضوع. ثالثا، تخصيص صلاة العشاء في ليلة النصف من شعبان بقراءة سورة ياسين أو بقراءة بعض السور بعدد مخصوص كسور الإخلاص، أو تخصيصها بدعاء يسمى دعاء ليلة النصف من شعبان، وربما شرط لقبول هذا الدعاء قراءة سورة ياسين وصلاة ركعتين قبله، وكذلك تخصيصها بالصوم أو التصدق. قال الإمام النووي رحمه الله: صلاة رجب وهي صلاة الرغائب وصلاة شعبان بدعتان منكرتان قبيحتان. رابعا وأخيرا، الاعتقاد أن ليلة النصف من شعبان مثل ليلة القدر في الفضل، وهو باطل باتفاق المحققين من المحدثين، وذلك لقوله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وقال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وليلة القدر في رمضان وليس في شعبان. عباد الله، احرصوا أن تعبدوا الله تعالى بما شرع لكم في كتابه أو جاء مبنيا في سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وما كان عليه الخلفاء الراشدون المهديون من بعده. وإياكم والبدع، فإن البدع ضلالات وطامات، ولا يستفيد العبد من عملها إلا البعد من الله تعالى تبارك وتعالى. فتفقهوا في دينكم واجتهدوا في تعلم سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم، ففي ذلك الخير الكثير لكم في الدنيا والآخرة. ألا وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير كما أمركم الله بذلك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، وعافنا واعف عنا، وعافنا واعف عنا، وعافنا واعف عنا، وتجاوز عن سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما به أنت أعلم منا، إنك على كل شيء عليم. اللهم يا قوي يا متين، اللهم يا قوي يا متين، يا حي يا قيوم، بقوتك وجبروتك نستغيث بك ونلجأ إليك يا ناصر الإسلام والمسلمين، يا ناصر الإسلام والمسلمين، انصر إخواننا المسلمين في سوريا، اللهم انصرهم في سوريا، اللهم انصرهم في سوريا، اللهم أعنهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصر مجاهدهم، اللهم انصر مجاهدهم، اللهم انصر مجاهدهم، وسدد رميهم، وتقبل شهيدهم، واشف جريحهم، وارعى صغيرهم وكبيرهم ونساءهم يا الله. اللهم بقوتك وعزتك عليك ببشار وجنده، اللهم عليك ببشار وجنده، اللهم عليك بطاغية الشام وجنده. اللهم يا مالك الملك قد آتيته الملك
فانزعه منه يا الله، فانزعه منه يا الله، فانزعه منه يا الله. اللهم خالف بينهم وشتت شملهم ومن عاونهم. اللهم وارسل عليهم حجارة من سجيل تشفي به قلوب قوم مؤمنين، إنك قوي عزيز. اللهم وأعنا على إعانة إخواننا في سوريا هناك، فأنت أعلم بحالنا.